السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب خديجة، على سلامتكم. شراكم اليوم؟ اليوم إن شاء الله حبيت نصور لكم، حبيت نوريكم plutôt الجزء الثاني، la vidéo اللي درتها لكم غير كيما في بازار حمزة. مازلنا toujours في باش جراح، الجزائر العاصمة. البنات اللي يحبوا يروحوا لهذا الحانوت ولا خاوتي تاني اللي يحبوا يروحوا لهذا الحانوت، يقدروا يروحوا بالمترو، يحبطوا في محطة باش جراح. كاين زوج محطات، باش جراح تنس، وهذه تحبطوا في باش جراح، تدخلوا داخل بازار حمزه، تطلعوا niveau mezzanine، تطلعوا له بالدروج niveau mezzanine. المحلات هادوما رقم كاين رقم 23، 24، 25، ودوك يزيد يظهر معكم تاني رقم الهاتف تاعهم، فيه الواتساب، فيه الفايبر، يعملوا توصيل 58 ولايه. كنتو بزاف طلبتوا مني حوايج تاع العيد، راني بديت لكم بالولاد هكذا حباباتي، بديت لكم بالولاد وحتى الرجال les jeunes، اليوم بديت لكم هكذا. donc قعدوا معايا تشوفوا كامل واش كاين بالاسعار وكل شيء. اي حاجة حبيتوا تزيدوا تستفسروا عليها ولا حبيتوا تعملوا التوصيل، ولا قلت لكم راهم يديروا توصيل 58 ولايه، هاوليك ال numéro قدامكم. نخليكم تشوفوا باقي la vidéo. اي حاجة حبيتوا تعرفوها عيطوا لهم وهم يقولوا لكم. اتهلاو في روحتكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله. يدخلوا ان شاء الله. رانا هنا في ال homme وفي ال cadet، يلبس في ال homme وفي ال cadet. هذه في ال bleu ciel اختي، هذه حاجة شابه ثاني ال bleu ciel، هذه حاجة marque، toujours في l'araignée، راك تعرف خويا ولي بغيتيك. مرحبا. هذه في ال zoom خوتي، هذه في ال zoom واعرة، surtout la couleur هذه ال bleu ciel ما كاش، روح دور وين حبيتي لا تلقاها، حنا عندنا. مرحبا بكم خوتي. ريبوك هذه مشات مليح، هذه surtout la couleur هذه bleu vert ب noir وفيها ال vert pistache، واعرة واعرة هذه ثاني حاجة شابه بزاف كاع. cadet هذا العام تزهاو عندنا ان شاء الله في العيد باذن الله، باذن الله تزهاو باذن الله. هذا ال cadet عندنا هاوليك، هذا ال cadet ماشي صح كاع يتلف، ها عندنا غير الماركة هذه toujours في ال cadet. هذا 8 16، 8 سنين ل 16 سنة. مرحبا بكم عندنا، مازال عندنا les modèles. هذه ثاني واعرة بزاف، toujours في ال cadet خوتي، بحالك تشوف لداخل هاليك، شوف خويا في ال cadet هاي 8 16 toujours. Moncler، Moncler هذه واعرة بزاف في الباج هذه، وفيها les couleurs bien sûr. 8 16 toujours هذه، هذه من 8 ل 16. مرحبا بكم خوتي في بازار حمزة toujours. هذه 580، وراح نديرو promotion هذه ما شاء الله، كاين promotion حاجة ما شاء الله ان شاء الله في جديدة. هذه double face، شوف كيفاش هذه هنايا عندنا تلبس double face، هاي هذه Armani double face toujours، حاجة قوة كاع. هذه حديث ولا حرج في الارماني في ال nouveau. هاي لك شوف الداخل كيفاش مخدومة، والقلمونه دي تتنحى خوتي، démontable القلمونه من 5 سنين وطلع. دور بازار حمزة خويا الا كاين هكذا، ما شكيتش يجيبوا هاد السلعة، انا ما شكيتش يجيبوهاش، بعيد عليهم بزاف. شوف هذه يا خويا، هذه ثاني تهبل. ارواحي مادام تكسي ولادك لهنايا يعيدوا، يلبسوا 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 لبسه ما شاء الله. هذه ثاني فيها les couleurs، هذه حاجة شابه قوة. شوف خويا، شوفي تعرفي مادام ما شاء الله. حنا les clients تاعي ال bleu ciel تاعها ثاني، هذه ال bleu ciel واعرة بزاف كاع، حاجة شابه هاي لي. واش حنضايت فيهم فيها؟ ربي يبارك. حمادة حمادة ما كاش خويا، الماركة الماركة تبقى ماركة خويا. هاي ليك، هاي bleu nuit تاعها، شو ال bleu nuit تاعها ماشي صح كاع. زيد جبد لي هذيك ال bleu ciel نوريها لهم، شو ال bleu nuit قلمونه قنبلة كاع، فيها tissu واعر. شوفوا الخدمة، شوفوا الخدمة la matière هاي ليك، شوفوا خويا. هذه عندنا من 6 سنين وطلع bien sûr، toujours في ال cadet رانا هنا. شو الواعر، شوف دي لوليدك يعيد صح، يعيد سلعه كاع جديدة خوتي. هاي لك شوفي الخدمة ما شاء الله. رانا لحقنا لل vélo، هذه لاكوس الاخرى ال vélo، واحد ما يغني عليك يقول لك كذا ولا كذا. هاي لك فيها كاع les couleurs، هاو سروالها. شوفوا ال vélo كيفاش مخدومة، هاي لك لاكوست جديدة في ال vélo، حاجة واعرة كاع. هذه ثاني 8 16، هذه saison تاعها تلبس تلبس ما شاء الله. هاي ال blanc تاعها خوتي، شوفوا ال blanc، شو ال blanc واعرة بزاف كاع، ماشي صح كاع. bien sûr فيها noir، هاي ليك. او نهبلك ب les couleurs كاع، والله غير تهبل. شوفوا le bleu roi. فيها ال bleu تاعها bien sûr. هذه ال bleu تاعها، هذه سروالها معاها ال bleu تاني، هاوليك سروالها و noir مع noir، وال blanc فيها bleu nuit bien sûr، وال bleu ciel هذيك فيها bleu nuit. هاوليك سروالها، هذه هي la taille تاعها. هاوليك لاكوس، اللي حاب يشوف لاكوس وش حاب يشوف الماركه، هاي الماركه، هاي 16، هذه la taille 16. شوف خويا 16 كيفاش لبس. الماركه عندنا. شو تريكو تاعها شحال شباب. ربي يبارك ما شاء الله. حاجة في الماركه، هاي الخدمة تاعها، حاجة الماركة لهنا عندنا. هاي ليك bien sûr، حاجة شابه بزاف. هذه تلبس من 4 سنين حتى ل 12 سنه، حاجة شابه بزاف. هاي ال vert تاعها الفوقه، bien couleurs اللي خلاصو bien sûr. هاوليك le vert militaire ديالها. هذه gilet ارماني خوتي، هاي شو الخدمه، la finition. هذه 8 16 toujours كيما تاع الكبار bien sûr. عندنا في تاع الكبار فيها، جيبها لي تشو تاع الكبار هذيك نوريها لهم. هذه gilet، هذه هذه veste sûr في الارماني toujours. هاي اللي تاع الكبار عندنا في ال cadet، هاي bien sûr، هاي اللي 2 XL. voilà، كاين في تاع الكبار وفي تاع الصغار. في تاع الكبار وفي تاع الصغار bien sûr. عندنا هذه ثاني لاكوس واعرة شابه ثاني في تاع الكبار bien sûr. حاجة شابه بزاف. هاي اللي خاوتي، ومرحبا بكم toujours bien sûr. هذه في الايدن بارك في ال cadet toujours. باش ما نطولوش عليكم، حنا ماذا بينا تشوفوا السلعة تاعنا وتجوا لعندنا. مرحبا بكم في كل وقت. هاي لك السلعة تاعنا وتجوا لعندنا، حاجة شابه بزاف. عندنا هذه ثاني واعره، imperméable، السلعة تاعنا كاع حاجة شابه بزاف. même شحال يديروا هكذا؟ السعر ما شاء الله. شحال يديروا هكذا؟ هذه كنا دايرينها 680، رانا دايرينها 580، ونزيدوا نساعدوكم bien sûr. حنا مرحبا بكم عندنا. صح روح تشوف سلعه، la matière عندنا سلعه ما شاء الله. شوف ربي يبارك، هام ليك les couleurs disponibles، شوف. ماشي زوج فيستا، فيستا واحده. هذه فيها deux façades. Double. هذه فيستا واحدة فيها deux façades. هاي لي شوفوا كيفاش تلبس. هاي ال deuxième façade تاعها. شفتها، شوف تربح comme si راك شاري زوج فيستات. هذه façade زوج في وحده، deux en un. هذه façade تاعها تاع الدال داخل، تسمى لهنايا راك لابس فيستا في زوج فيستات في فيستا bien sûr، فيها double face. هاي هذه façade deuxième. شوف خويا سلعه وارواح اللي عندنا. ما شاء الله. وليدك يلبس 8 16. عندنا ال cadet غير الماركه، هاي bien sûr. ها شفتها، هذه comme si شريت له deux vestes. deux vestes. هاي لي، مرحبا بك في كل وقت bien sûr. هذه façade وهذه façade. façade الثانيه. مرحبا بكم في كل وقت. اش عندنا غير جديد خوتي، مرحبا بكم. بازار حمزه، مرحبا بكم خوتي. كي تدخل قول لهم الحانوت تاع موح، مرحبا بكم، ما كاش مشكل كاع. Bien sûr حنا تاني ما نساوش دراري صغار من العامين وطلع. شو هذيك اللبسه شحال شابه حنونه كاع. شوف خويا مرحبا بك. شوف شو الداخل، qualité fourrure. البس خويا، هاي لي فيها les couleurs بزاف، فيها ال bleu فيها ال vert. نوري لك لاكوس تهبل، جيب لي شو لاكوس هذه 8 16 toujours. شوف الخدمة imperméable، حاجة imperméable. هاي لك شوف الخدمة تاع لاكوس. شوف لاكوس الماركه، هاي لك البس على الماركه، ها حاجة شابه تبيع روحها خوتي. Couleur تاعها فيها les couleurs بزاف. عندنا gris ديواني تاني خوتي، مرحبا بكم في كل وقت. هاي ليك هادو اللي عندنا اللي من تحت كاع يتيك من العامين وطلع. هادو ما كاع يتيك la gamme من عامين وطلع. Tricot sweat كاين على كل موديل. هاوليك تقدروا ديروا les captures تاعكم وتبعتوا لهم. قلت لكم الرقم اللي ظاهر معاكم في على الشاشة هذاك راهو الرقم تاع اصحاب المحل، فيه الواتساب وفيه الفايبر. صوروا وبعثوا لهم واش حبيتوا. قلنا يعملوا توصيل 58 ولاية. هذا في ال nouveau، هذا نعيطوا له ال caniche. هذا فهميهم في ال caniche، حاجة في ال nouveau bien sûr. شحال دار هذايا؟ هاوليك ال caniche في البربري، هذا انا دايرينه 380 وراح نديروا له promotion ردوه 320. مرحبا بكم. Voilà فيه les couleurs. فيه les couleurs bien sûr، عندنا غير ال nouveau. وهاوليك 8 16 toujours من 8 سنين 16 سنة. مرحبا بكم. تريكو بالكاسكيطه هذاك واعر ثاني، décodasse حاجة جديدة، حاجة شابه بزاف. ولاكوس هاوليك 3D bien sûr. قلب لهم. هادو هما les deux couleurs الاخرين تاع لاكوست bien sûr. هاوليك هذا في 3D bien sûr. هاوليك في 3D. شوف خويا، هاوليك 3D تاعو. شوف لاكوست خدمة قانون. تيك les couleurs تاعو، هاهم ليك les couleurs تاعو، وهاو ليك le beige تاعو bien sûr. هذا نصوره لكم هكذا. Les modèles de survêt حباباتي هدايا. شوفوا les modèles هادوما يبداو من 8 de 8 à 16. هاهم ليك c'est de nouveaux modèles هادوما كامل، c'est des modèles في جديد في الجود، حاجة ما شاء الله. la finition تشوفوها قدامكم تفهموا، ربي يبارك. كامل les modèles فيهم les couleurs ديالهم ما شاء الله. شوفوا لاكوست، شوفوا ربي يبارك. شوفوا هاوليك الموديل هذا تاع لاكوست ثاني، هاوليك هنايا في الغوج فيه ثاني ال bleu. Le modèle هذا ثاني هاوليك فيه ال bleu وفيه ال gris aussi. هاوليك ال gris ثاني. Toujours بازار حمزة هذه خوتي. ال sweat ثاني هذا اللي راكم تشوفوا فيه من الفوق هنايا، هذا من عامين ل7 سنين. 7 سنين، لا. من عامين ل7 سنين. Toujours بازار حمزة، boutique marathon bien sûr، باش ما تغيب لكمش كاع عيتيك. بازار حمزة، boutique marathon bien sûr، مرحبا بكم. En tous les cas الا جيتوا ولحقتوا حتى لهنا وما عرفتوش، راني خليت لكم ارقام المحلات هادوما اللي صورناهم في هاد les vidéos 23، 24، 25 هكذا. 26. ورينا لكم قبيلة ال capuche تاع الرجال bien sûr، دوكا ال capuche في تاع ال cadet، في تاع صغار. حنايا عندنا سلعه في الكبير كيما في الصغير خاوتي. حنايا واش يلبس الراجل يلبس وليدو معاه. ما شاء الله. Bien sûr حنايا نقدروا نلبسوا الكبير والصغير كاع يتيك، عندنا كاع les modèles. حنا ما نخدموش l'enfant، حنا نخدموا ال cadet كيما الكبير كيما الصغير. هاوليك ال capuche. ربي يبارك. هاو ال gris تاعو bien sûr، هاو noir تاعو خاوتي. عندنا كيما الكبير كيما الصغير، السلعة تاعنا كاع يتيك، même survêt اللي عندنا كيما الكبير كيما الصغير خاوتي. مرحبا بكم في كل وقت bien sûr. شوف شوف خويا، اتمتع في السروال جين. هاوليك خويا، اتمتع ديسكورد. هاوليك سروال جين خويا من العامين وطلع، عندنا من عامين وطلع. هاوليك هاو ال bleu ciel تاعو خويا، شو ال bleu ciel تاعو ديسكورد خو، تسمى تلبس انت ويلبس وليدك معاك. شوف الخدمة، شوف الخدمة تاع السروال تعرف خويا. شوف الخدمة la finition، شوف finition. هذا يا l'âge تاعو شحال، هذا دوك نقول لك l'âge تاعو شحال. هذا l'âge تاعو عامين، عامين ثلاثة l'âge تاعو هذا bien sûr. هاوليك في الديسكورد حاجة شابه بزاف. هاو ال gris تاعو خاوتي، شوف الخدمة، شوف الخدمة تعرف باللي كي تلبس انت يلبس خوك معاك ويلبس وليدك معاك، ماشي مشكل كاع يتيك. مرحبا بك خويا، مرحبا بك في كل وقت عندنا. هاوليك خويا، هاوليك خوتي، ها وعامين، ها في العامين، مرحبا بك. خوتي هذه جاكيطه ارماني واعرة بزاف والله ما يسهلك. هاي لك خوتي في ال goût toujours، شوف الخدمة خويا، هاي لك toujours في الارماني. انا ما نهدر والو عن الاخ راهو يفهم فيكم ربي يبارك. هذه ثاني هاي لك في ال nouveau ثاني في الارماني، ورانا راح نديرو promotion، مرحبا بكم في كل وقت. هاي لك في الارماني toujours. زيد جبد لي جديد في الارماني، جبد لي هذيك زارا bien sûr، جبد لي هذيك الارماني. صح اللي يجيوك من القناة همسات خديجة تهلا فيهم. مرحبا بهم، حمروا لي وجهي كما يقولوا. مرحبا بهم في كل وقت، الله يسلمك. مشكل كاع يتي. هذه ثاني شابه، شوفها شوفها ما شاء الله. عندنا هذه في الزاره ثاني واعرة بزاف كاع، حاجة شابه بزاف. هاي لي مرحبا بكم في كل وقت. هذه واش la matière تاعها؟ هذه semi-cuir. D'accord. كاين ناس راهي تقول cuir، هذه لا لا semi-cuir خوتي، واحد ما يهفكم. عندنا حاجة شابه بزاف. هاي لك مرحبا بكم. عندنا هذه جديدة الخفيفة، هذه خفيف خوتي، حاجة شابه بزاف وفيها les couleurs، فيها les couleurs، فيها noir، فيها ال gris، فيها ال gris clair، فيها ال vert. هاي لك خوتي، هاي لك. عندنا ثاني في الايدن بارك. الايدن بارك هادي ماشي صح كاع، اقسم بالله غير قوه. هادي في الايدن بارك خاوتي، هاي ليك هاك تشوف، ها ب la capuche تاعها بكلش، هاي ليك خاوتي ماكس. خاوتي هادي راهي تواسي عندنا 720 سومه ما شاء الله، ونزيدو نساعدوكم bien sûr. عندنا les couleurs قوة كاع. هادي الباش تاعها خاوتي، هاي ليك عندنا، هاي ليك شوف ال gris تاعها هاي. ما شاء الله. حاجة شابه، ومرحبا بكم في بازار حمزة toujours. عندنا هادي ثاني، هادي ياك شغل aubergine، قوة قوه، حاجة شابه. هادي بال col تاعها، كاين اللي فيها ال col يتنحى، كاين اللي ما يتنحاش. حاجة شابه بزاف كاع بارك. خوتي هادي انا ديت منها، ماشي باش نبيع لكم ولا باش زعما رانا نديرو في réclame. هادي قوه، الايدن بارك هادي واعرة بزاف كاع في ال nouveau. عندنا سلعه تاعنا كاع style، والله ماشي باش نبيعو لكم. مرحبا بكم عندنا toujours bien sûr. شوف الخدمة تاع القلمونه تاعها، هاي لي في الايدن بارك، القلمونه خشينه، هادي imperméable، خلي الشتا تصب على روحها خويا. هادي ثاني موديل واحد اخر. ماشي le même modèle معاه. ماشي le même modèle، هذا موديل واحد اخر. الله يبارك. ب la capuche toujours، هاليك مرحبا بكم. هذه في الايدن بارك toujours، هاي لك. ربي يبارك. c'est la marque، حاجة ماركة هاي. ما شاء الله. مرحبا بكم toujours. هذه ال gris تاعها. شوفوا ثاني ال gris شاشبه. ال gris واعرة هذه، gris قوة هذه، شابه بزاف كاع. مرحبا بكم ثاني خوتي. وهذه noir تاعها bien sûr تاع deuxième modèle، toujours في الايدن بارك. انا نخدمو في جديد حنايا، toujours في الواعر. مرحبا. تريكو تاني هاوليك، كاين plusieurs modèles فيهم، هاوليك les couleurs disponibles bien sûr، les tailles. دوك نسقسيهم est-ce que c'est des tailles standard ولا؟ لا لا، les tailles عندنا من ال S حتى ال XL، double XL. voilà، من ال S حتى لل double XL. دوك نقرب لكم هكذا تشوفوا شويه، ما شاء الله. ها شوفوا. موديل ثاني حاجة شابه، la marque toujours في la marque تبع الزاره، حاجة شابه قوة قاعدتي. هذا شامبيون، حاجة شابه هذا ثاني. هامليك les couleurs تاعو خاوتي، حاجة قوة بزاف. هاك تشوف هذا يا حدث ولا حرج، هذا في الجود ما نحكيوش عليه قاعدتك، حاجة قوة كي تشوف تعرف خويا. مرحبا بك. وهذا bien sûr هذا كي تكون عندك طريق بزاف شباب، هذا حاجة قوة كي تكون عندك طريق خويا للصيف ولا البلاصة باردة خويا، روح لموسكو قاعدتك. هاوليك شوف تريكو حبيبي، احكي مليح. يبارك، polaire غادي يطلع به ال polaire خويا. الله يبارك ما شاء الله. هذا قوه، ما تسحقش فيستا هذا. هذا ما كان لا دير فيستا قاعدتك، هذا روح به وين حبيت كاع. ما شاء الله. شحال داير هذايا؟ شحال دايرينه؟ هذا حنا دايرينه 520 ونريكليو bien sûr، هذيك حاجة باينة. صح هذا ما كاش منه، هذا ما كاش الحوانت. ما شفتوش هذيك deuxième couleur. فيه deux couleurs هادو bien sûr. هاوليك سربيته هذا حنا نعيطوا له. هاوليك شوف ربي يبارك، هذا ما تسحقش دير فيستا كامل من الفوق. ربي يبارك. هذا غسل والبس خويا ما شاء الله، حاجة شابه بزاف. هاي لك. وهذا يبدا من L حتى ل 3 XL، حتى ل 3 XL. ومرحبا بكم. بهذا خوتي خواتاتي لحقنا الى نهاية الفيديو، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم، والى عجبكم ما تنساوش ال like، ان شاء الله نتمنى انه يكون عجبكم. و voilà كان في جزئين، la vidéo كانت في جزئين. ان شاء الله الا كان شفتوا الفيديو الاولاني، le deuxième رايحين تلقاوه في صندوق الوصف. نفس الشيء الا شفتوا ال deuxième، le premier راح تلقاوه في صندوق الوصف. تهلاو لي في روحتكم، ما تنساوش ال partage. الى الفيديو القادم ان شاء الله مع خديجة.